بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا هلا ويا غلا ويا مرحب كبار بالصغار وبالكبار وبكل متابعين أبو تركي، وحياكم الله في قصة من قصصنا الأسرية الاجتماعية. اليوم قصة فيها من العجب وفيها من الشيء الجميل. هذا أبو نادر جالس مع أم نادر ومع بناته في صالته ويتسامرون يتحدثون، ولكن أبو نادر ما هو يمهم، زعلان ضايق منتفخ، لو تدق بدبوس انفجر من الغضب اللي فيه. والبنات يكلمون ويتواصلون يسألون عندهم مشروع. التفت عليهم وقال لهم: مشروعكم هذا لا يصير فاشل مثل مشروعكم الأول مع نادر وزوجته. مشروعهم هذا يدورون زوجة لمن؟ الحمد اللي أصغر من نادر. الأبو زعلان لأن نادر يوم تزوج له 7-6 سنوات الآن. يقول أبوه من تزوج هالمرة ذي ما يجينا ولا تبغانا ولا تبغى الجلوس ويانا، تحب انها تكون معاه بعيد في بلدها اللي هي منه، خذته وجرته ووظفته هناك عند أهلها واستقر معاها. دائما يقول للأشافة قال: خريف مريم، اسم زوجته مريم، يا خريف مريم وراها وين ما راحت. والولد عايش مع زوجته، ولكن المرة ذي يدورون الحمد مرة ويتخبطون. فالتفت عليهم الأبو قال: ما تستحون على وجهكم انتم، الحين لكم أكثر من 6 أشهر وانتم تدورون، ما لقيتوا أحد. كل ما رحتوا المحل رجعتوا وقلتوا ما تصلح، ذي ما تصلح وذي ما تصلح. الخطابات يخدعونكم، يوروكم هالصور هالبنات. قالت: وش درانا نشوف صور بنات وش زينهم؟ قال: ايه فلاتر، يفلترها، يلونها لكم، يكشخها لكم، يخليها من ابدع ما يكون. ورحتوا شفتوها على الطبيعة، رديتوا وقلتوا. قالت له واحدة من بناتها: والله يا ابوي البنت الحلوة الأخيرة اللي شفناها الله يهديك، بس اللي رحت خالصين حنا وياهم، وفي الأخير أنت اللي فركشت كل شيء. قال: أنا فركشت يا بنتي كل شيء؟ الله يهديك، بس الله يهديك. مودين لي الناس أخطب منهم. جالس مع أبوها ومع صديقه، جايب صديقه، وش دخلنا بصديقه؟ احنا جايين نخطب منك وجيت تجيب صديقك؟ لا. واخرتها يقول ويا صديقه: تذكر يوم كنا في الفلبين؟ الله تذكر يوم كنا بتايلاند؟ تذكر يوم كنا وكنا؟ تذكر يوم ضعنا ذاك اليوم؟ رد عليها ابوها وش قال؟ قال: ايه كان الطاسه مليانه يعني شربانين وجايهم انا بناسبهم، الله يسامحكم بس الله يسامح. قالت امها: وش علينا منه؟ قال: لا. شلون وش علينا منه؟ قالت امها: طيبه مرة حلوه وش زينه وش طيبه. يقول: لا بغيت تظلمها انشد عن امها. قال: لا. لا بغيت زوجه لام العيال، دور المنسب الطيب من الرجال. اما واحد قاعد يجاهر بمعصيته في المجلس، انا معمر الطاسه، انا الشربان ذاك اليوم، الله يهديك بس. خلصوا علينا، خلنا نزوج الولد. الولد مل وطفش من تصرفاتكم هذه، كل يوم ناطين لي، كل يوم مع خطابه فلانه، كل يوم مع فلانه مع فلانه. دوروا لنا بنت رجال خلنا نزوجه ونرتاح. الولد وصل عمره 30 سنه وانت كل يوم وكل يوم وكل يوم لا تدورون له، خلوا الموضوع علي انا. قالت: انت وش عرفك؟ قال: اقول لكم خلوا الموضوع علي انا ولا لكم شغل. قالت امها: انت تعرف؟ قال: مو هو بشغلكم، خلوا الموضوع لي. فله صديقي قال له ابو ابراهيم، يروح له ويجي معه. شافه ابو ابراهيم متكدر خاطره، قال: وش بلاك يا ابو نادر؟ قال: والله يا ابن الحلال حمد هذا ولد طيب وحبيب، ويقول لاهله دوروا لي مرة اتزوج، وكل يوم يتخبطون، مرة بنت فلان ومرة بنت علان ومرة مدري من ومرة مدري من، وفي الأخير ضحنا يا أخي ما يلعبون من هالخطابات. لا يزعلون مني الخطابات، هذا كلام أهل القصة. تجيني خطابة تقول ايش فينا الخطابات؟ فيهم ناس طيبات وفيهم ناس حبيبات وفيهم ناس أجوديات وفيهم ناس والله لك عليهم. المراد هذا أقولها أنا لك عليهم. المراد إن الرجال هذا قال له: يا أبو نادر وشلون؟ قال: ندور الحمد. قال: والله يا ابن الحلال لو عجلته من اول كان والله زوجته النوري
نورة بنتي. قال نورة راحت ما هي مكتوبة له، ما تخبر لنا أحد من الأجواد؟ قال والله يا ابن الحلال من أخبر لك والله ما ربعنا وجماعتنا والله بس صغيرات بناتهم، لكن بشوف ورد لك خبر. دخل على عياله، راح ابو محمد دخل ذا ابو ابراهيم على عياله، على زوجته وعلى بناته في البيت، قال لهم ما تخبرون بنت طيبه من بنات الجماعه ولا احد؟ قالوا من اللي بيعرس؟ قال بيعرس ولد عبد العزيز خوي ابو نادر حمد. قالت امها والله يا ابن الحلال وينك من خويك ذاك راعي الديرة الفلانيه فلان تراحيب ابو نايف ما شاء الله عليه، عنده حرمتين وعنده حوالي 12 بنت وكل ابوهم جمال وما يحتاج. القرية الانتخاب اللي بنتك تدرس فيها، قال جبتيها والله جبتيها يا ام ابراهيم. رح الخويه وقلط عليه، قال بسم الله الرحمن الرحيم شبتوني ظاهر من عندك؟ قال تعال انت ما تبي المنسب الطيب؟ ما تبي الرجال الطيبين؟ قال بلى. قال لقيت لك. تخبر بنتي نورة يوم هتدرس في ذيك الديرة الانتقابر ورا الرياض حول 300 كيلو؟ قال ايه؟ قال بعلمك القصة، اسمع السالفة مني وبعد ذلك قرر. راحت نورة تدرس في القرية الفلانية ورحت معها يا طويل العمر، وسكننا خبرك في احدى العماير، ولا جت ضحى طلعت اتمشى راحت المدرسة، واحيانا في الليل اسوي رياضة مشي، ولا في بيت كبير حتى فيه مزرعة كبير، بيت عود كبير تقول ملعب كورة. لا قبلت عليها امشي والله يا ريح البن وريح الهيل ان هي عثي من البيت، وريح المرق وريح الطبخ وسيارات داخله وسيارات طالعه. قال وش البيت؟ قال بجيك السالفه. واتمرمر من عنده، ويوم جاء ذاك اليوم ضحويه عقب ما راحت البنت المدرسه ضيق صدري، وشفت الباب مشرع وبيت الشعر في مقدمه البيت، قلت بدخل على هذا البيت وبتقهوى خرمان قهوت وريحة الليل. والله يوم قبلت عليهم يا ابو نادر ما تسمع الا النجر دنق دنق. انا اللي دق النجر ذاك، ما عاد احد يدق النجر. ايوه كمل. ويوم جيت لهذا البيت المرابع الكبير ذا بيت الشعر في ذا المحل الزين في ذا الحوش في ذا المزرعه وذا، يوم دخلت يا طويل العمر ويرحبون بذا الرجاجيل اغلط عرفوا اني غريب من شكلي ومن هيئتي. ايوه ولا ذا هنا رجال طويل عريض هنا بشواربه وعارضه، يوم شافني هذا راعي المحل معزب راعي البيت، قال له تراحيب ابو نايف. تراحيب والله من التراحيب والتساهيل عنده، ويرحب بي ويسهل بي ويوم رحب بي. قال الحين وش موضوع زي؟ قال اسمع السالفه بعلمك. اي كمل. يوم رحب بي وسهل بي والله واقلط عليه وتقهوى فنجال وفنجالين 3، ولا نشدني ولا قال لي من انت وكذا. يوم قعدت اسولف انا اللي فتحت الموضوع. قلت من انت يا فلان؟ قال انا فلان ابن فلان الفلاني. قلت له انا والله بنتي كذا وانا كذا. قال لي انتم اللي ساكنين في عمارة بن سلمان؟ قلت الله احنا اللي في عمارة موسى ابو سلمان. قال ما شاء الله انت اجل بنتك مدرسة؟ قلت والله بنتي مدرسة. يقول قال الغداء غدانا مطروح. قلت والله بنتي بتجي وانت غدنا. قال هجل مدام بنتك بتجي تغدى العشاء ذا الليل. حاولت قال لا تحاول ما تحاول، العشاء ذا الليل واقتصر الكلام ما عاد يجي غيره. ابي فيه يا ابو نادر، ابي المخلاص من ذا الرجال. قال عاد ابو نادر يا طيبه كريم. قال وش كريم؟ اقول لك وش، اصحون الجح، اصحون الرطاب، اصحون الفواكه، الدلال رايحه، اضحويه. قال اضحويه وشويه جابوا القرصان وجابوا السمينات وجابوا العلم ذا. ها غدا ولا هو بغدا؟ ها يفك تريق ولا يفك تريق؟ ما ادري وش العلم ذا عندهم. وهنا ناس وسواليف وعلوم غانمه واللي زينون القهوه وصفه الدلال وهل صفه الدلال الوجار اللي على كيفك. دلال انت تقول صفة عسكر، والله تقول يتهللون، تقول ارتب عسكرية، تلالة يا ابو نادر. قال ايوه
كمل. والله يا طول العمر عزمني وقال لازم تجيب البنت، ضروري ضروري. والله يا طول العمر بنتي الله يهديها قالت والله ماني براحة للناس ماني بعرفهم، ماني براحة للناس ماني بعرف. والله واقلط على الرجال. عقب العشاء يوم جيت الرجال ما بها حد غير هو يا عياله واهل بيته. ويوم دخلت عليه قال عسى البنت جات معك. قلت والله البنت تعذرت، والله عندها زميلات لها مسيرة. قال كان جات ويا زميلاتها. وينهم ساكنين فيه؟ قلت شقة كم؟ واعطيه رقم الشقة. قال بيروحوا له. قلت ما هي بجاية. قال بيسنعونها البنات مالك شغل. والله يا طويل العمر ذبيحتين يا ابو نادر، ذبيحتين. قال كيف ذبيحتين؟ قال والله إن قاعدين على خروف احسب قروت من كبره، هذا كبره ذنبه تقول هالكبر هالكبر هالكبر. يلا اني شوف اللي قدامي نجدني هنا من اول الصحن لاخر الصحن، يعني اللي ورا واللي هنا ما يحوشه الرز. قال ايوه. ويوم جيت عشيت وعينت خير وانبسطت، وهنا حليب خلفات وهنا علوم من طيبه. والله واروح للبنت. يوم جيت البنت قالت تراها جاتنا ذبيحتين كامله. عرفت انها ذبيحتين. تعشت البنت وتعشوا زميلاتها وتعشوا الرجاجيل المرافقين مع بناتهم من الذبيحه اللي عندنا، وزعنا على الكل. وصار بيني وبينه معرفه طيبه. في يوم جينا يوم من الايام ورحت لهم، راحت معي ام ابراهيم وسيرت عليهم ام ابراهيم بعد عقب شق الانفس. تقول لي ام ابراهيم انه متزوج له خوات. قلت كيف خوات؟ قالت خوات. قالت خويك ذا مو بصح متزوجين خوات. قلت شلون؟ قالت اني انشدها. اقول من ذي؟ قالت ذي اختي ومرت رجلي. شلون اختها وبنت رجل؟ تقول بنت عمي. قال ايه بنت عمها ما هي مشكله، ياخذ بنت عمه ما عادي، يجمع بنات العم سوا، مش المشكله. قالوا تصدق يا ابو نادر، تقول ام ابراهيم عنده بنات ما شاء الله تبارك الرحمن، اقول لك حوالي 12 وكل واحدة ما شاء الله أخلاق وأدب وجمال. تقول والله ذي، تقول من ذي واحدة اسمها تقول ذي يا يمه، والثانية تقول ذي يا يمه، ما عاد عرفت من تقول ام ذا. تقول عنده ثنتين، واحدة اسمها دليل وواحدة اسمها رفعة. بنات دليل يقولون الرفعة يا يمه، وبنات رفعة يقول دليل يا يمه. قال والله انه الرجال. قال كانك تدور المنسب الطيب عليك بالرجال ذا. قال تلقى بيزوجنا يني هذا المدن وذا. قال بيزوجك، رجال طيب ورجال حبيب، عساك تواصل معه. والله تواصل معه، بس نوره يوم تزوجت راحت ما عاد تواصلت معهم. ام ابراهيم انت عارفها، يلا تواصل مع الجيران. قال اقول. قال نعم قل. قال يا اخوي الرجال ذا نبي نوصله تكفى. هذا اللي والله العظيم، هذا اللي قالوا الرجاجيل من خال عيالك، قال الفلان والفلان، هذا اللي والله ودي بهم. هاني بس خلني اخذ العلم وارد لك خبر. دخل على زوجته عقب مرة قال خلاص لا عاد تدورون، انا ابي ادور المنسب الطيب. بنات الرجال قالوا بكره من خوال عيالك. قلت الفلان والفلان والفلان. قالت وش الفلان والفلان وش؟ قال ايه ابي رجاجيل طيبين، ما بي ناس خمق ضايعين. قالت عين خير، ولد عمي ماخذ هنديه تقول لزوجته، وقام يعيرونه يوم خذا هنديه، وعيالها الان وشهم اللي مهندس واللي دكتور واللي طيار واللي قال ايه صحيح، بس برضو انا ابي. جيت ونصيت القى لي منصه. هذا رجال كيت قالت تزوجنا بنت القروي. قروي تنبدوي تجي تعيش معنا. قال لا حول ولا قوه الا بالله، ما قلت لكم خلوا الموضوع. قالت اخذ راي الولد، راح لولده واساله. قال الولد ابد ييبه، انا من يدك ذي ليدك ذي، ابدويه قرويه، اهم شيء مرتي تعيش معي وتخاف الله فيني وتحسن فيكم وتراعيكم وتحترمكم. قال يا ابراهيم يا ابو ابراهيم. قال نعم. قال دق حصات الرجال وشوف وضعه، هو يعرفك زين. قال كيف ما يعرفني؟ عفا عليك، يعرفني معرفة طيبة. دق عليه ابو ابراهيم، سلام طاربه ذاك انت يا ترحيب يا ما يتواصل معك كل ما قعد سنه طاربه فرح بذاك الرجال. قال المهم انه بنسير عليك لنا حاجه عندك قاصدينك فيها، انا ويا فلان رجال من روس عرب ورجال طيب ورجال من خيط الرجاجيل، وبنجيك انا وياه ولده لنا غرض عندك. عرف الرجال ذاك. ايه يا الناس تفهم. راحوا له يا طول العمر، يوم راحوا له ومشوا وراحوا له وجو الرياض، تعدوا الرياض 300 كيلو. يوم جاوا قبلوا عليه رجال طيب. يقول ابو ابراهيم يوم تدوا الديره، قال شفت الديره هاي ديرتهم، لو تنشد رعيد البنشر، لو تنشد رعيد البقاله، لو تنشد رعيد الملحمه، لو تنشد كل العالم يقولون لك بابا ترحيب 100% بيته حجوله مفتوح الا الداخل، لا داخل وذا طالع ما يصك بابه، ونجره ما يوني وناره ما تطفي.
يا سلام عليه، هذا الرجال اللي والله يشرف منسبه. يا مقبلوا على البيت ذا البيت الكبير، قال يا الله يا رب اجعلنا في نيتنا ذي خير وبركه. يا مدخلوا عليه لا عنده خبر انهم بيجونا ولهم مرحبا بهم، لانهم قايلين له جايينك موضوع خاص. موضوع خاص، ولا ما فيها محفوفه، ما فيها الا عياله واخوانه، وابوه شايب عود كبير هنا قاعد له على كنب كرسي كنب مثل ذا اللي معي، بس انا شباب ماني شايب عود. المراد الحاصل دخلوا عليه ورحبهم، ويا مرحبهم يا مرحبا والله ما اسهله. قالوا ترى انا عجلي. قال ليه وش عجلين؟ الله يهديك يا ابو ابراهيم، ما قلنا على الله بمسكتك ومسكت الاجواد اللي معك، ما في شيء عجلين، مو يضيع بين ذا وبعدين خلص موضوعكم. تعشى يوم قلطوا ولا ذا الذبيحتين ولا الخضروات ولا، قال والله لوكم مخليني على كيفي، والله لوكم مخليني على كيفي. يقول التراحيب ان ما يقعد اهدم في الديرة ما يحضر العشاء، لكن قلتوا تبونيه موضوع خاص، خليناها محفوفة بيني وبين عيالي وابوي جعل عمره طويل واخواني. قال الله يتزخر يوم تعشوا وعينوا من الله خير. قال نبرز يا فلان، قال ما فيها برزة، اخواني عيال امي وابوي وعيالي وابوي وقد داري وش العلم. قال له ابو ابراهيم العلم سلامتك، هذا الرجال فلان ابن فلان من العرب الفلانية، ولا الشايب قاعد على عصاه وتسمع. قال ايه؟ يقول الشايب ونعم فلان ابن فلان تعرفونه؟ قال لا والله ما نعرفه. قال ان الربع ذلا. قالوا له يا يبا الربع ذلا حمولة كبيرة يمكن اسم على اسم. قال ايه انت عشيتهم؟ قال ايه يا يبا تعشوا وعينوا خير، تعش وشيء عنده واحد من احفاده يعشيه شايب كبير، تحضر وتغيب. المراد كان يتخيل الشايب الله يطول الظاهر نتوفى جعله في الجنة. الحاصل قالوا وش عندكم؟ قالوا العلم سلامتك والعلم كذا، والرجال ذا يبي القرب منك والرجال ذا كذا. قال يا مرحبا بكم من مسراكم لملفاكم، ويا هلا والله ويا مرحبا، ولا هو بصايرين ان شاء الله الا الزين والعلم الطيب. المهم طلع الحقه ابو ابراهيم، نشر لابو ابراهيم من برا البيت ونادى. قال الربع ذا على علم، حاطين في بالهم احد على علم ولا كذا؟ قال لا والله اللي يبون القرب منك. قال والله يا ابن الحلال البنات راحوا، عندي حول 3 على سن العرس، واحدة انتهم مخلصتن الجامعة. قال بس نبي ذا اللي مخلصتن الجامعة. قال يصير خير هذه سارة يعني نقول سارة. قال سارة ولا غير سارة، المهم يبون قربك يبون نسبك. قال الله يكتب اللي فيه خير، الله يكتب، عطني بس اسمه الكامل وكذا والى اخره. والشايب طلعوا فيتر معه مخبيه يسجل في بعض الاشياء، خذ الاسم منه خذ العلم. قال ان شاء الله مو بصير له الزين ولا هو بصير له الخير. دخلوا وجلسوا يسولفون يتحدثون. قالوا اكرمك الله. قال وين تروحون يا الربع؟ تو الناس امسوا وافطروا وعين. قال لا والله بانه معود، المهندس عنده بكره الدواعب وبيروح مترخص اليوم وبيروح على الاقل لو يداوم في العصر. مهندس هو الولد هذا انت يا حمد. راحوا من عندهم قال بيجيكم منا علم. يوم راحوا ودخلوا قالت ام زوجته ها رحتوا للبدو، رحتوا للقرويين شفتوهم؟ احنا بابليسك رايحين برجاجيل لما اخذتنا معك. هذا اول بداوتهم وقراوتهم، ما راحوا حريم. شو قالوا لا تدخلين في الموضوع يخصني انا يا ولدي، ابعدي منها انت وبناتك وخلي الشغل لي انا. اسبوع اسبوعين شهر ما ردوا عليهم. التريث زين يقولون، وهي تقول خير البر عاجله، ما ردوا علينا. مو فيش كل الامور خير البر عاجله، في عمل خيري، في شيء، في صلح، في حاجه، نعم. اما في التأني السلامه، من في السرعه في السياقه يا الربع، لا تأني في الامور. بعض الناس من يوم يخطب منه الواحد على طول ركض وقال الله يحييكم. في ناس يقولون سنه ما ردوا على الناس، لان هذا الزواج بنتك عشان تشوفك، ما تبي تسلمها لاي واحد. الامراض يا مغلقوا الشهر جاتها مرته تفرح بها. قالت وش الكلام الفاضي يا ابو نادر؟ شهر كامل ما ردوا علينا. قالوا وش تبي نسوي؟ نطق عليهم؟ ما نطقن عليهم. قالت شوفوا ابو ابراهيم
راح لابو ابراهيم، يا ابو ابراهيم الربع ذا لا لنا شهر الحين من خطبنا ما ردوا علينا. قال عطنا نصبر 10 ايام ونشوف. يا مصبر 10 ايام جاء قال ها، قال تبينا، قال لا تكلمهم، هذه طرده واضحه، وش تكلمهم قاطين انفسنا عليهم، الله يستر عينا عليهم. ويجي لمرته قال كيفك انت يا ولدت، دوري اللي ولدت 40 يوم الحين ما ردوا علينا، وتخطب وفي خلال شهر متملكين وخالصين. شهر خلصوا لهم، شهرين كذا يعرسون. يوم خذوا لهم حول 3 أشهر ونص. الرجال طبعا تزوج. والحاصل وشو الرجال ذا، يوم تزوج الرجال وخذ المرة راح معها شهر العسل اللي يخطبوها له في عجلة وفي السرعة وإلى آخره. راح وياها شهر العسل. ايام راح وياها قبل العرس طق عليه ذاك الشايب، لا استغفر الله، طق عليه بعدين، صح بعدين. راحت هي ويا الرجال شهر العسل، المرأة الجديدة راحت ويا زوجها هذا حمد شهر العسل، ما يعرف، اخطبوها أهله. وفي خلال شهر ونص، مع شهر ونص راحت حلهم 3 أشهر من الرجال ذاك ما رد عليهم، وراح وياها شهر العسل. يوم راح وياها شهر العسل ويوم ركبت الطيارة لهي تضجر، وش ذا الطيارة مركبني سياحية، ابوي بنت نوس شبعانين، ابوي لا جينا نسافر ما نركب الا درجة اولى، اوف وتأفف اوف وله. قال يا بنت الحلال فضحتيني في الطيارة. قالت انا مليت، انا طفشت، بزارين يصيحون، لو حنا في الدرجة الاولى الحين كان مخدومين ومحشومين وكل شيء زين، فلوسنا تخدمنا، انت اللي بخيل، لو قلت لي قصتك. قال يا بنت الحلال فضحتيني في الطيارة، ايش بلا تدي. قالت احسب حسابك، والله يا الرجعة إذا بترجعني في الطيارة هذه ما أرجع فيها، أحجز أنا درجة أولى. وصل ذا وراح للفندق اللي حاجز. يا متخيل، قالت وش ذا الفندق اللي أنت مستاجره، وش ذا اللوبي الخايس، وش ذا الغرف يعوذ بالله، وش ذا المخدات الرخيصة ولا أنام فيه. يا بنت الحلال وين لقينا فنادق العالم مليانة. قالت ولا أنام في هالفندق هذا. دقي على أبوها، دق عليه أبوها، يا ولد وش أنت مودي بنتي فيه، إذا ما عندك فلوس قل لي أحولك. قال عندي خير وعندي. قالت ولا أسكن في الفندق هذا، ودني شيراتون، ودني فنادق فخمة، ودني. قال لا حول ولا قوة إلا. قالت أنا دائما أجي المنطقة هذه، أنا أجي لأوروبا وأجي وأروح فرنسا وأروح مدري كان وأروح جايبني في المحل هذا المروح. قعد لي كم من يوم، قال أقول يلا عودنا. قالت ولا أرجع معك إلا درجة أولى. قال بتركبين معي على تذكرتي اللي أنا قصيتها سياحية ونرجع سياحية. قالت والله ما أركب معك سياحية، أركب درجة أولى بفلوسي، أقصي درجة أولى. يا بنت الحلال اركبي معي في السياحية وحتفضحيني في المطار قدام الله. قالت روح قص لي درجة أولى. راح حاول يبغى درجة أولى، قالوا زين إنك لاقي لك حجز، بس اركب. يوم ركب طول الطيارة قالت والله إنك نذل، والله إنك أناني. قال أنا نذل، أنا أناني؟ كانت نذل وأناني، اللي مهمك إلا نفسك كله عشان ما تصرف. ركبني في ذي الطيارة اللي كنها بيب قاعد فيها رصة النفسي، أبي أخذ راحتي، أبي أمد رجولي، أبي أنام، أبي درجة أولى. يا أخي فلوس تخدمني، ما بي منك شيء. قال لا حول ولا قوة إلا. فضحتيني في الطيارة وأنا رايح، فضحتيني في الطيارة وأنا جاي. قالت بفضحك ولا شفت عد مني شيء. قال يا بنت الناس خلصنا انتهينا، حلزمي حدك خلاص، في كرسي برا ورا فاضي ابى اروح اقعد فيه والوجه من الوجه ابيض. قالت وين تروح وقمي عليه في الطياره. قال ويجيها قال اقول كلمه بقول لك اياها واسمعيها، تحرمين علي مثل ما تحرم علي يا اختي، انت طالق وبطلقك وانا في السماء، ولو وقعنا في الارض انت من طريق وانا من طريق. يوم دخل على هلا علمها له السالفه كلها من اولها الين اخرها. قالت لا حول ولا قوه الا بالله، يمكن الطلاق ما يقع يا ولدي وانت في الطياره. قال ابوه وش اللي ما يقع هو في الطياره، ينطق بها بلسانه وانتهينا. طلقها. ولا خذوا الا الرجال ذاك يتصل تراحيب، يدق على ابو ابراهيم الشايب عقب 3 شهور ونص من يوم راحوا منه يغرهم من 4 أشهر. رد عليه وطار به، قال وين الناس ما عاد لك طاري. قال يا ابن الحلال لا تقول الا خير، لا تقول الا خير،
والله ما تركتكم ولا يعني والله ما لي وجه أكلمكم، لكن أنت ما تدري وش الظروف ولا تدري وش اللي حصل. جيتونا ذاك اليوم ورحتوا من عندنا، وعقبها ب5 أيام 4 أيام راح ولدي واحدة من عيالي الله يرحمه يغفر له مع أمه رفعت الرياض يحضرون زواج، وانعس الولد الظاهر وهو يسوق انت يا سالم، وصار عليه حادث وتوفى الولد وتوفت امه. قال ابو ابراهيم لا حول ولا قوة الا بالله. متى؟ قال والله هذا الحين قرب حول 4 أشهر. مات الولد؟ قال ماتت الام ومات الولد تالي عقبها بيومين. وهذا والله اللي خلانا ما كلمناكم، وهذا اللي خلانا. قال لا والله ما نعلم ولا ندري، والله حتى يوم ابطيتوا علينا والله ان الربع تزوجوا والولد تزوج، ولا الله وفقه حتى مع زوجته، خذ لها زوجته ما صار بينهم وبينهم وفاق ولا صار بينهم وبينهم نصيب. قال كل ياخذ نصيبه. انا والله ذا الحين ابغاك تعذرني من الربع. راحوا علموا ابو الرجال، قال القصه كذا وكذا، اضرب يده على يده انت يا ابو حمد، ابو نادر ابو نادر ما علمتنا والله ما عدنا نقعد نروح نعزي. قالوا شو نعزينا على ناس عقب 4 أشهر. الرجال يقول ميتة الام ميتة الولاد، يقول هذا اللي خلاهم ما ردوا علينا ولا جا طاري في عرس ولا طاري شيء، واني حتى علمته عن ولدك. قال له والله بنوصلهم بنروح لهم. راحوا لهم الولد والابو وكلهم راحوا. يوم جوهم دخلوا عليهم ولا الرجال عادي ما كان شيء صار. قال الحمد لله على امر الله، وهذا قضاء الله وقدر الله والحمد لله. قام يسولف قال وانت يا ولدي ما الله وفقك بيرزقك الله، وتراني على وعدي إن كانكم من يمي. الله يرحم أم البنت اللي توفت، والله يرحم أخو البنت اللي توفى، وإن كانكم من يمي عز الله أننا نشدنا عنكم، وأنتم منسوب طيب ورجال طيب، إن كان لك نصيب عندي يا مرحبا والله ومسهلا. يا شاف الوضع التفتوا قالوا يا أبو نايف ما هو بوقته. قال أبد وش ما هو بوقته، نسبق انت حد المقادير رب العالمين اللي تبونهن فيه. قالوا حجلنا فيه. يوم قاعد شوي قال يا ولد تعال شوف البنت النظرة الشرعية. يوم شاف البنت وعود قال ها وش قلت يا ولدي؟ قال هجل لجى اسبوع روح سوي الفحص، والبنت بتسوي الفحص، ولجى اسبوع الجاي تعال خذ مرتك وتوكل على الله، ولا عندنا عرس ولا عندنا شيء. امها ميتة لها 4 أشهر واخذ البنت. يا ابن الحلال قال انتهينا وخلصنا ان قربناكم وكيفكم عاد. راح الولد وسوى الفحص، وراحت البنت وسوت الفحص، وجاء الولد وخذ البنت وراح بها وعود بها لهله عند هله وسوى عرس بينهم كذا. وجاتهم والأمة تبيها يوم شافتها واشتري بدوية اللي خذينا برقعها وبشيلتها، ولكن يوم جاتهم وطرحت البرقع وطرحت الشيلة، البنت حقردية حبة ريع بنت رجال، وقامت بالواجب وحشمت الكبير وحشمت الصغير وحشمت الأم وحشمت ذا. قامت الأم مع التدري وش تسوي بذا البنت ذي، أغلتها وحبتها. القصد من القصة هذه الجميلة إن الاستعجال في بعض الأمور ما يصلح، وإن الواحد حتى لو إنك خطبوا ناس ما ردوا عليك ما يمنع إنك تدق عليهم وتستفسر منهم وش صار على موضوعنا أبطيته. لا تأخذك العزة بالإثم توثم بتقولوا هذا فيهم متغطرسين وإلى آخره، وبعدين قبل لا تغوص قوس. ما كل ما قالوا لك ذي تروح على طول وتخاطب وتشلها. شوف ذا المساكين وش سوت فيه وإلى آخره. دور البنت اللي تعيش معك. ما عاد فيه اليوم عندنا قروية ولا بدوية. البدوية قدها دكتورة والقروية قدها على ما قال محاضرة في الجامعة. الله يوفقني ويوفقكم، وفي أمان الله.